وانه حصل علي والدة لكنه لم يعتبر هاريش والده ابدا. وتقول كارونا لميهيك: هل تريد معرفة لماذا يكره الناس من الطبقة الوسط لان والده من الطبقة الوسط وهو يكره والده ويري ظل إبه في جميع الناس ذات الطبقة المتوسطة. وتقول كارونا لميهيك: إنه قرارك أذردت أن تأتي. بيدي تسأل ميهيك ماذا حدث. ميهيك تقول أن الجميع شاهدوا صفعتها لشوريا وكيف كانت تلومه لتصرفاته وكيف قالت له إنه لا يشبه مهوان والدته أخذته من مكان. وتقول كانت تتساءل دائما لماذا يقول لها إنها من طبقه متوسطه ولماذا يسخر منها دائما. وتقول اليوم عندما عرفت حقيقه حياته إدرك أني جرحته كثيرا دون أن اقصد وقلت له إنه سيبقي وحيدا. وتقول إنه كان بإمكانه طردها من المنافسه ولكنه كان يقدر موهبتها. وتقول إنه قال لها ذات مره أنه لا يقول على الطبق الجيد وأنه يقدر الموهبة. وتشعر ميهيك بالذنب وتقول إنها لا تريد أن تري شوريا بعد الآن، ولكنها ستذهب إلى النهائي حتى تكفر عنا خطيئتها وتنقذ صفقتها. وتقول أنها ستفكر في الناس من بعد الآن. وتقول للعائلة: القرار لكم. كانت تسالها: من أين تعلمت هذا التفكير الكبير؟ تقول ميهيك: منك جلف أن يقول إنك فتاة جيدة جدا ويخبرها أنهم جميعا ليذهبون معها. كارونا تذهب إلى المعرض لشوريا ويسألها لماذا ذهبت إلى دلهي. تخبره أنها ذهبت لتتحدث مع ميهيك ولا تعرف إذا كانت ستأتي أم لا. المستثمر يصل إلى المعرض ويقول لشوريا: أنت تعلم أن صفقتك معتمدة علي ووجود ميهيك. ويسأله أين هي. أريد أن أقابلها. ميهيك تصل إليه هناك راجي فيقول أنها هناك.